مؤثرات صوتية مهمة عليك استخدامها في فيديوهاتك. نسخة كاب كات. مرحباً. أول ساوند إفكت رايزر، استخدمه قبل أن تقول شيئاً مهماً في البداية، إنه ترى في صدمة جاية هلأ بالحكي. للزوم أو الترانزيشن استخدم هذا الساوند إفكت. أما للجرافيكس استخدم بوب. وأخيراً كاميرا شاتر، ممتاز عند استخدام صور أو استيكرات متعددة. والآن كن صديقاً جيداً وشارك هذا الفيديو مع أصدقائك الجيدين.